طيب خليني اروح ليك بقى محمد، وبرضو عايزه الناس هي اللي تعرفك عن طريقك، يعني اعرفهم برضو بيك ابتديت امتى وليه السباحه اصلا. خليتها الرياضه حلوه وبتاع، ودخلتها في عملتها وانا صغير، دخلت السباحه وانا صغير، بتدربت شويه بعدين بطلت، بعدين رجعت تاني اتخرجت دخلت في السباحه 2018. ومن 2018 بقى لحد دلوقتي، احكي لنا التجربه ازاي، حصلت على كام ميداليه، انت لابس كمان كذا ميداليه، عرف الناس دول ايه. دخلت بطوله بتاعت اسكندريه، ودخلت بتاعت الكليه الحربيه، ودخلت بتاعت طلائع الجيش، و6 اكتوبر بتاعت كانت في شهر ابريل وشهر اكتوبر. وحصلت على المركز الايه؟ حصلت على المركز في البطوله بتاعت الابريل، خدت اول وثاني. برافو عليك. وبتاعت شهر اكتوبر خدت ثاني وثالث. كويس جدا، يعني انتوا مش بس يعني بتمارسوا رياضه، لا انتوا ابطال وبتحصلوا على ميداليات، صح كده؟